البير نشفت خلاص، قطرة ما كانش. شوف كيف راح نديرو حنا دركا، كيف راح نديرو؟ ايه نجيبو الماء ونعمرو وخلاص. اسكت اسكت انت على وجه ربي، اسكت. سكت عليا هذا الصمت هذا لانه حجتو في البير. دوك تسكت ولا ما تسكتش؟ حنا ترغي بزاف علاه. مصيبة مصيبة وما عندهاش حل خلاص. قتلنا العطش، الجفاف هذا طول. فهمت انا كيف راح نديرو؟ جيبو tuyau من عند الجيران نعمرو بيادن وقزادر وخلاص وهي فرات، تاع تكسر في راسك. لا مركتها، شو يا تقيسها يا نقيسها. لا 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 برك عنده الحق، هذه فكرة مليحة، بصح كيفاه نقنعوا جيراننا باش يعطيونا الماء؟ سهل، تبعني تشوف. وانت وليت تخمم ولا عندك الافكار ولا يزيدي، شو غادي تروح للبيرو وما تتحركش حتى نجي. اي بصح الا ما تطولش، انا عندي صوالح، كرت les pâtes وندوش، نضرب دارة في الصالون، شوف عايشه. ايه شوف حياتي برا انايا صاحبي. شوف دحو، انا حابك تستقبلهم احسن استقبال، لازم يعجبهم الحال. شوف في هذه خليها عليا، راني منافيكي واحد يضرب الغايطه ومنين؟ من ال groupe اللي كان معاهم زريقات، زريقات كان قلايلي هو زريقات يلعب واسغل تشوس البديه كي دايرة. دوف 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 فا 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 فاني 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 فا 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 يا درا. مليحة هذه مليحة، ما تزيد لهمش حاجة هكا. ستيك تيك. ايوا ستيك تيك كاينه، ستيك تيك تيك مداحات غادي نهبلهم entrée واعرة. اسمع، انا واش يهمني في الحكاية؟ لازم يعجبهم الحال يعطيونا الماء هكذا. حسين انت غير تشوفنا سنينا ال contrat تفاهمنا معاهم، débloquer الدراهم وشرينا citerne. يا سي عبد الله، ياك على بالك بلي دراهم راهم ناقصين في البنكه، كيفاش ندير؟ هو اللي راح يقتلني انا. حسين واش بيك انت؟ منين نهضر لك على الدراهم تقول لي ما كانش؟ كيفاه حسين؟ دبر راسك انت، هو مدير البنكه. واش حبنا نسكروا الدوار ونروحوا كل واحد وين راح يروح؟ خلينا حسين خلينا. خلاص يا عبد الله، ما تقلق، ما تقول حال بعيد. تعرف شو ندير؟ اما كي ولات هكذا نحي دراهم تاع السكان اللي راهم حاطينهم عندي في البنكه وفرات. او واش لي او واش او واش او ينحي هي نحي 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 لهم نحي لهم، ومن بعد نلقاو حل، ماهوش مشكل. المهم خلاص اخينا تفاهمنا، هيا خلاص الاجتماع كل واحد يروح يشوف خدمته، والوقت هو ما بقاش باش يكون على بالكم. حسين أنا محتاج رامي urgent، الله غالب ونسيت باه نقول لك. كاين شي les citernes، اروح تديهم. عمي العربي بدل البلاصة تاع الماء. يا بنتي ما كانش والله ما تسعة قطرة. ما ليفراولكش. ما ليفراوليش وانتي؟ ما ليفراوليش. هذه ازمة كبيرة هذه، الماء ما كانش في البير ويزيدوا ما ليفريولناش. صح بقى على خير. بسلامه مدام، بسلامه، الله يسهل ان شاء الله. فين هو صباطي؟ الصباط فين هو الصباط يا جماعة؟ لا فين هو الصباط؟ انا صباطي كان هنا، مش صباطي، صباطي كان هنا. صباط ما خلاوهش. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. واش صرا؟ واش صرا؟ عاودي الشيخ خونونا كاع صبابيط، صباط ما خلاوهاش. انا واحد استعقل تاب دخل ما يلقى الصباطه. شو هذا؟ الناس تصلي، الناس تسرق، ما لقاوش يديروا يسرقوا الصباب تاع المؤمنين المصلين. واحد نهاره الاول تاع التوبة ما يلقى الصباطه يا شيخ. شحال الحالة شحال الحالة شحال. مش دوار هذا. اسمحوا لي يا خوتي، انا ما سرقوليش الصباط. بالحق كي درت لها؟ ياي باينة ربطتو، على بالي كاين الخيان. باش ربطتو؟ اي بالسلسلة يا حميده، بالسلسلة. هذا الصباط ولا فيسبا؟ راك شوف الشيخ، هذه اللي قال لك سكرت ما قالوني صليت نايفو. انا صباطي جابوا لي cadeau من الطليان، غادي نروح دروك نشكي عند الشريف. هيا تجوا معايا هيا. وتروحوا هكا حفلانين باش يامننا. هيا هيا استناوني حتى انا نجي معاكم. لازم تتعلموا يا عمو عس حوايجك يا اخي غاشي يا اخي. انا نهضروا مع الشريف، تهضروا كاع. الشريف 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 الشريف. مالكم تلايمتوا عليا كي شو تاع مقبره؟ خلونا صبابيطنا في المصلى. شو بيديكم؟ انا صايد وشو كيندي ونجيب لكم صبابيطكم. اللي غادني صباطي جابها لي صاحبي من الطليان. اسكت علينا الطليان الطليان، كرهتنا في رايوفي. هذا مشي رابح الديب. الديب هو اللي خون الصبابيط، يميزك تاني داير avis de recherche باطل. انا ما يحشمش يسرق الصبابيط تاع المؤمنين المصليين. راني جبت لكم صبابتكم. دا صباطك وراه. هيا هيا اللي عنده شي صباط يرفدو. هيا هذا صباط تهدر عليه انت. هيا توم هيا فركت عليا، فركت فركت فركت. هيا روحوا فرجوهم في المصلى، روح روح. هيا هيا فركت عليا. خلصني. ويخلصك هذه؟ انا قلت لك جيبها لي حي، جبتها ميت. انا خلصني وخليني نروح. 100 مليون دولار. هذا يسوى 100 مليون دولار. لا ماكش مليح. هاك هذا البركة، ها ادعي لنا ربي بالخير ان شاء الله، وما تقعدش دور هنا في الدوار، عطيها عندنا مشاكل. هيا activez activez activez. انت جيب بيدومه وفطنها عليا. حسرة وين تجيب الماء انايا؟ دوك تجيب الماء جيب قهوة تبقى تشربش فيا انايا. ها نوضها بصفعه سيدي، صفعه ونوضها. يعاوني ما نفدش وحدي هنايا. فريكو هذا فريجيدار. ارفد عليا. هيا هيا بسم الله بسم الله بسم الله. انا شيل ديب كاميكاز. روح روح روح. حرز الباب، ها حرز الباب. بالك كوانات، ما قلتش كوانات. بنتوره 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 بنتوره. سخانه حتى واحد ما مات. ها ها لفلف لفلف. وشنو عمي ابراهيم؟ يدرى قص العباد نتاع سيدي بالطو. c'est bon كملتهم الكل، خالي واحد برك. شكون هذا؟ انت. يخزيك وانت قص روحك. C'est bon 36 38 40. وحاشاك عمي ابراهيم صباط 42. غير انا اللي ندفنك. اذهب عليا اذهب. عفوا عفوا عفوا. واحد ما مات. يا درا طريقة groupe وراه. اش ما groupe؟ groupe تاعك ما تاع حد يبدا يخدم معاهم وكاع وراه. صح عندهم طهارة هذو. اي الفضيحة. اسكت وتقول لي ندير حسابي. اسكت اسكت اسكت. طولوا ال groupe. لا راهم طريق راهم طريق، راهم جايين راهم جايين راهم جايين. اسمع انت كل شيء وجدته، بصح ما قلتليش شكون اللي رايح يترجم. ها؟ اللي يترجم شكون هو؟ راني هنايا. ها voilà نترجم لكم انا. صح. وهذا يعني يقدر دي فيها confiance. sûr sûr. شلكها شلكها. تشاو. Non non non، قالت لكم انتم ما تستاهلوش الخير، ضلوا تبدروا في الماء، تغسلوا العواد، تخلوا les robinets محلولين، les fuites partout كيف كيف، ماكمش تاع نعمه انتم، والو والو والو. هذا المعنى على اللي عندهم العواد، انا الحمد لله مهني. انت هي قالت زوج كلمات قلت لنا انت 10، علاه درك راك تسخن في البنادر؟ علاه؟ قلنا ترجم واش قالت وخلاص. هي ميلكو تشيتي كاتا. قالت لكم الماء نمدوا لكم قسمه تشربوا بك، الباقي زيادة والو. هو apparemment عندها شروط واحدة اخرى. قولها معليش معليش، تشرت واش بغات، قلنا واش بغات. ريتي ريتي هيتشي كا تشاتا. بابا بابا الشرط الاول راهي عليك يا شريف. الحوجي والله. لا لا زواج غير فوتها، فهمها ولا بلي متزوج. لا لا قبل برك، المهم نقضيو حاجتنا. لا ماكش مليح انت، انا شريف غير برا، في الدار انا خريف، فوزيه تقلب لي راسي. شي انت شريف، حبه 7 قناطر من السفه تاعك. السفه شفت كيف ديرنا في المشاكل، دبر راسك منين تجيب لها 7 قناطر. وانا وين نعرف بلي تعرف السفه هي؟ هي تشوتي كاتي كيتشي كيتشي. الشرط الثاني هذه على خير حرق اخويا، راهو خلوي، راهو حايب l'ambiance يموت على الشطيح شريفه، راهو حايب الغياط اللي بروميتو لها، قالت لكم جيبوه. حي ما يجيبوا لها غياط احنا، ولا بلي غياط هادو عندهم les rendez-vous، عندهم العراس الطهارة OK، ومحرقه في سيدنا يطرطق والسلام عليكم. دحو دبر راسك، شوف انت منين تجيب لها 7 قناطر صفة، اما قضية الغياط ما عندك ما دخلك فيه. نقولها انا قابلين قابلين قابلين. نانا نانا نا ونانا نانا نا. صحيت صحيت. صانا فيكا جان 18 يا حينك. حرقه غايطه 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 غايطه. ونا قلت لكم. بصحتك. سي بيتا. وهذا البن. كولي بصحتك، انا اللي درته. على بالك باللي ما تفهمناش وباللي هنا راكي في دارنا، ما تنسايش. يما تاكليش ماكلتها. يا خو كو كو ناكلوا بلاو بلعوا هذا عمر تاكلكم هذا Exactly. عباك شو حينقي له قشوره دير شو هكا. ايوه يا l'équipe في سمو هذا ال plat عجبني. مفسوس هذا هو المفسوس، قاعد بيا انا الناس يضيفوا ب les choux، الله الله ب les soupes de légumes bien les nuggets، انا عاطيني طبسي خضر كوك تاكل jardin d'ici. احمد ربي كان الناس ما لقاتهاش. طيبة عيشة هذا. لا لا ماشي عيشة. عبيها مش بني. حاضر. كندا. ما تجيب لنا غازوز. ولا لا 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 قالت لكم الجبنة الاخرى قهوة. عم شارجي. عم شارجي. طيب. ياي دخت على بالك. كول كول نتوما كثروا لنا الماء الماء. شتو كي ما تسمعوش هضرتي لينا نريحو مع بني هولا وتشيكوكو وكولولا، كون ماش صلينا صلاة الاستسقاء خير. حرقة نتوما تزيدو normal؟ ايا normal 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 normal. غايطة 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 غايطة. خليه ياكل. كول كول. السلام عليكم. شكلي ما خلصتوش، انفرغونا بونكا خلاص. خلصنا بونكا. بصحتكم عيشوا. كسكسي. هو ناقص، مش ما تاختي فوزيه، ناقص زبدة. كويس. صحتك صاحبي لاباس بلي. مسكين ما يفهمش، خليه يتبر راسو. صاحبي grave ياكلوا هذا ضرو. باقي شغل راني حاس في كرشي بنادم ما يفرس لداخل. واش عايشه؟ سلكها français. سي العربي، جيتك على واحد القضية. خير ان شاء الله. لا لا، خير خير ان شاء الله خير. قل لي زعما ما نقدرش نصيب عندك كما نقولوا حنا citernette؟ citernette؟ قد ما ال citernette. سي العربي، بعد انت كيفاش هذا قد ما ال citernettes هذوم؟ مانيش عارف انا، يكونوا قد ال village. او هذوك غاليين عليكم، ما تقدروش تخلصوهم. والله غير ضحكتني يا سي العربي، كيفاش هذا ما نقدروش نخلصوهم؟ ها؟ تضحك ذوك، تضحك مليح. شوف ترى يا الفاطر هذه كاملة، livrer العربي، هات السلعة العربي، هذو كامل انا ما خلصتش فيهم ماشي. شوف يا سي العربي، الله يخليك، الهضرة هذه خليها بجيه. قل لي تاني زعما ما تصيبش عندكم كيما نقولوا حنا citernettes صغار؟ الصغار كاينين اسي، ها هو الخير، خير على روحك. ايوه، هادو هما اللي نحتاج يا سي العربي. بصح نتفاهموا على حاجة. كاش. كيفاش هذا كاش؟ ما فهمتهاش، يعني دوار ينطح دوار. يا سي العربي، على بالك حكمتني من اليد اللي توجع، بصح معليش cash. Les bons comptes font les bons amis. يعطيك الصحة شيخ. وتسمعوا، عمروا كل شيء، ما تخليو حتى حاجة فارغة، فهمتوا؟ هذه كل خسارة الماء وين وصلتنا. ما تباس ما تباس. يا عمرو ما تفسدوش. C'est bon, c'est bon، خلاص. سكري سكري. سكري سكري. دير plan fixe عالدوار، condamné في روتين بلا liberté امنا. شوف الجناس t'avancer، غير حنا نولو اللور. عيني يشوفو في غاشي، mais فراسي toujours اللون. قدامي ربح الديب، نديرو بلاد ديكا. كيما الشريف كي قابلني تلقى ديما بينا. نكره المعيشة تنفح لي عدلي زاد اش ديكاش. ما نخلي انسان في راسي يا بار عيشة. انا يا عاشق بنت المير، كي راسي سطو تاع الشريف. صرات لها كي مريم طايح فيها واحد شرف. ونديرو لي زابير من داك زيارة للحبس. ميسيا زعزع جدوري باللطة في اللطات. كيما عقلية تحميدة لي بيريمي ليها الكون. حنايا ما عندناش مشكلة باش نتقاسمو البطولة. ونقلب بيري سيد فهم الديلر. توما تاع لي ستاتشو فيزي، حنا كي نفيزي ونتيري ودد ديزنا. Hey!